93 يمكن، سكران ببغداد وعنده مسدس. شايف وين ودني يا ابو الباب الشرقي؟ تعال شوف العالم، ورحنا الباب الشرقي وجئنا من باب الشرقي. وين يا ابو الباب الشرقي؟ قال هذا باب الشرقي. مش لا باب لا اسخام. وانا يقول هو هذا باب الشرقي، ادري وين هو الباب؟ قال والله تفتح حوالي الفلكه. وين الباب هذا؟ باب الشرقي. ورحنا الباب الشرقي، جينا من باب الشرقي. قالوا كان دحين هذول متكاونين، واحد شلون قايل نصب الحريه. العالم قالوا اسحب المسدس واضربوا في شكتين. تحاجزون كان النجده طابجه جوه. قالوا تلقفنا النجده قوقاري. وروح يا مليح 5 اشهر اتشتل بصباحها. يابا والله ورا تحقيق من الحويجه، الحويجه ايش جابوا قوقاري ايش جابوا؟ يطالب بهم ولا صالح. ولا صالح منين هناك؟ من الدناديش. من الدناديش. اي الله يرحمه اشتل ولا صالح معروف. يتوسط له 5 اشهر تطلعوا مليح. طلع مليح، لا شربان لا خرجين. القفها يشتم ولا صالح. قاعدين ولا صالح قال الهايشه ماكو. باقي كان بوق بقر ايه اركض ولا صالح وين علوه ماكو. من راجع منادي صلاح المصري القى الصاب بالحويجه. ولا صالح شلون باكي؟ قال هاي شيء. قال والله ذا زين نشتريه. تعالوا تحكوا هذا يشتم قرود بس راسي. قالوا له مليح جابوا اشتريته منه. والله صارت الطلايب وين مليح ما تستحي ما عيب عليك فوق الغانمه. قال عشان جازين. قال هلا اربط مكان الحاج. قال خلوه يربط. يقول راح مليح على مكان الهاي. شوف كان يشديد وبالحبل ويوعد. ملا صالح بطرمه يدحج عليه لهناك. يقول شلون مليح؟ قال ملا صالح تعالوا ردنا شلون العطش. قال ما تدوخ الولاد ما يستحق. يقول عاد يرضي ملا صالح. الله انت زعلان. ما بخرت موسى هي. ايه والهدانه اللي يشيل يعني. هذا غلط ولي. اول ما جبتوا لنا شاي ولا عيني. بلا سايجك هسه.